مرسمنا هذا بر ولادنا يرحب بيك من الساعة راكي واحد منا يا مدينة الدار راها عمرت بيك وإذا كانت عجبتك جملتنا رانا في مقام أهلك وماليك ما يعقبش النهار راك توالفنا ما تتوحش ما يضيق الحال عليك ساعدك يا من جيت ماشي قاصدنا تلقى ناس قلوبها مفتوحة ليك اللي تغدى ليه عنده وتتهنى ما تسمع ما غير قولة أهل بيك بيت كبيرة يا اللي ما تعرفنا تقصي عنا شوف اسمع واش يجيك رانا كرمة للضيف دايم سيمتنا ما تغلى حاجات ما تتعز عليك الرجلة والنيف من طبيعتنا والنية والخير وادو فض عليك نزيدك طبيعة الحياة منا هذا بعد أوصافنا قلت نوريك ارجع للي فات وعرف ماضينا أما الحاضر راه ما يخفاش عليك يا حسرة على عبيدة الجنة وصفة بيات نارها تضيق ارحمهم ربي ورضيهم عنا واستجب دعانا يا الخالق يا مليك من الوقت اللي تبدل سلكنا ضقت بنا يا الله والشكوى لك نهدي هذا القول اللي سامعنا ونقول له مسعود راه يسال عليك طالب منك ما تخلي جلستنا واسمع لي يا اخو شاهين وصيف الدنيا بابور يتلاطم بينا لازم يوم يطيح الموجة تديك اللي بين يديك يا جاهل يفنى باقي لك ما غير عملك رجع ليك ماذا بك بلاصتك تبقى زينة خل الرحمة تنفع قدوة وجيك ترجينا يا العالي تحفظنا وتفرحنا يا الله والشكوى لك.